كيك بالشوكولاته والفراوله من احسن والذ لي كيك اللي صنعتهم، بزاف بنين، يجي مشمخ لداخل مميز. هذه الوصفه تجي فيها الشوكولاته ذائبه في لاباط، يعني حاجه مميزه وتجي بزاف بنينه. تبعوا معايا الوصفه والطريقه. اول حاجه نديروها نذوبوا 100 غرام شوكولاته مع 50 غرام مارغرين. من جهه عندي 3 بيضات متوسطين، علبه تاع الياغورت تفرغوها وتعمروها سكر. العلبه الياغورت من الاحسن يكون ذوق فراوله. طلعوهم مليح مع بعضهم، من بعد نضيفوا علبه الياغورت، نخلطوا مليح ونزيدوا هذاك الخليط تاع الزبده والشوكولاته. هنا عندي 2 ملاعق كاكاو بني، باكي خميره و120 غرام فرينه. نضيفوا نخلطوا جميع السوائل، من بعد نضيفوا النواشف تاعنا ونبقاو نخلطوا بشوي بشوي من الاسفل للاعلى حتى يندمجوا. في الاخر نضيفوا 2 ملاعق تاع خل، راح يعطينا خفه الكيك تاعنا. تدهنوا المول تاعكم وتحطوا الخليط تاعكم يطيب. هنا بعد ما طابت لي نحاول نديروا فراغات هكذا، نملاوهم باي صلصه تحبوها. انا عندي صلصه بذوق الفراوله، نتوما تستعملوش تحبوا كراميل ولا اي فواكه تكون مصفره عندكم. عمروهم وحطوها تبرد شويه. من جهه وجدوا الكاناش تاعكم، فيه 150 غرام شوكولاته ذوبها على حمام مائي، وبداو ضيفوا لها في الحليب الدافي بشوي، تخلطوا بشوي بشوي حتى تحصلوا على هذا الكلاصاج. من بعد ضيفوا له ملعقه تاع مارغرين في الاخر. انا كنت نفيلمي بصح لقيت لاكام تاعي ماهيش ممسوحه، اذا ما جاتش واضحه مليح، اضطريت اني نحذف هذا المقطع. هنا هاوليكم النتيجه النهائيه، شوفوا بنينه ومميزه جدا جدا. نتمنى تجربوها وتخلوا لي رايكم فيها. سلام.